إخواني خواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم أو بي كندا، وفي القناة الأخرى اللي هي أو بي ميغراسيون كندا، والقناة التعليمية اللي فيها لي لوجيسيال، اللي فيها دي نوسيون لا كونتابيليتي، فينانس، فيسكاليتي، جيستيون، لا بي، اللي خاصة بالمغرب وخاصة بزاف الناس غادي يقراو الداف كونتابيليتي، الداك أو سي إلى آخره. اليوم جيت بغيت نهضر معكم على سميتها، على الى عقلت واحد كنت صيفط لكم واحد لا فوتو ديال واحد الاعلان اللي خلصته مقاطعه مانيتوبا باش يتنشر في بعض الجرائد اللي كاينين في الكيبيك، وكيحثوهم كيقولوا لهم زعما الا كنتو متضررين من لا لوا 21 قانون 21 المانع للرموز الدينيه، كيسميوها لا لوا سور لا لايسيتي دو ليتا، فتعالوا عندنا وداروا في اعلان بما ان لا لوا عندها رقم 21. داروا في الاعلان قالوا لنا انه كاينه 21 سبب باش يمكن لكم تجيو، اللي هو هذا انتم كيبان لكم. هذا هو هذا هو الاعلان اللي خرج. دونك طويل، راه حطيت لكم بوستيتو في الانستغرام وبوستيتو حتى في اليوتيوب هو كامل. دونك فيه حتى رقم 21 شوفوا تبان لكم. دونك ما عرفتش واش غادا تبان لكم الرقم 21 تلقاوها الاخراني هنايا، شكون سي سلويلا. فوالا غادي نشوفوا بعض الاسئله هنايا، دقيقه. فوالا غادي نشوفوا بعض الاسئله اللي طرحوا، ماشي بعض الاسئله، بعض الاسباب لي ريزون اللي غيخليو انتم كتشوفوا هنايا. دونك لا لوا هنا دايرين 21 ريزون de se tenir chez soi au Manitoba. اللي هي مانيتوبا كيف كتعرفوا كان المينوريتي فيزيبل فيهم وحقيلا شي على ما اظن شي 13%، و لي زوتوكتون شي 18%، و لو ريست شي 68 67 سي لي كنديان دوريجين اوروبيان. وهم معروفين بالفلاحه، معروفين يعني فيهم ثروات وفيهم شي حوايج اللي زوينه، وما فيهاش البرد بزاف بحال الكيبيك. المهم باش ما نطولش عليكم نقرا لكم بعد لي ريزون. مثلا نعطيو مثال، قال لك يا سيدي نو بارلون فرونسي. اوكي، ريزون الاولى نو بارلون فرونسي. ديك لا فرانكوفوني manitobaine est la plus grande communauté francophone à l'ouest de l'Ontario. À Winnipeg, la capitale du Manitoba, et dans les régions situées au sud de la ville, plus de 100 000 personnes parlent français. هنا كيقول لك بان عندهم تقريبا شي 100 000 واحد اللي كيهضروا ان فرونسي وسميتها، وكيديروا مجهودات على ان الفرنسيه تكون حتى هي مستعمله. واحد القضيه نسيتها الا لاحظتوا هنايا دايرينها بالعنوان الغليظ هنايا، هذا هو اللي مهم بزاف. وهذا شوفوا شنو كاتبين، قراو مزيان. كاتبين اسيدي باتيسي فوتر كارير دون لا فونكسيون بوبليك دو مانيتوبا. هنا العنوان ديالو جذاب، كيقولوا لك كيقولوا المهاجرين اللي متضررين من قانون 21 اجيو عندنا راه لا فونكسيون بوبليك باغا الناس اللي كيهضروا بالفرنسيه. وشرحوا شنو هما لا فونكسيون بوبليك. مثلا قالوا لو غوفرنمون، لي زورغانيزم دي سوان دو سونتي، الحكومه، المؤسسات ديال الصحه والرعايه، لي سوسيتي ديتا، شركات ديال الدوله، اي دوطخ organisation du Manitoba vous offre de nombreuses perspectives d'emploi dans l'ensemble de la province. Nos fonctionnaires sont fiers de promouvoir des lieux de travail diversifiés qui reposent sur l'adhésion à de solides normes éthiques et sur le respect de l'autre. Qui est plus et les fonctionnaires du Manitoba sont accueillis à bras ouverts et mis à l'honneur, quelle que soit leur religion ou leur culture. Au Manitoba, la diversité est respectée et valorisée. بالنسبه للناس اللي غاديين يجيو مثلا ومازال ما ولفوش الكيبيك، كيبان ليا الا قدروا يمشيو ليها. غير انا كنعاود ناكد لكم على انه واخا كيقولوا فرنسيه، فاللغه اللي مستعمله بزاف هي لونجلي. هاد المقاطعه تصلح شي واحد يا اما سيليباتير ما عندوش مسؤوليه، غيمشي غيضحي واحد العام ولا عامين يطحن الانجليزيه معاهم تمايا ويقرا، ولا شي واحد اللي جاب المسؤوليه معاه، جاب المراه او جاب المراه والدراري ولكن مزيان في لونجلي، نصحوا
يمشي لها. اوكي، وعنده واحد لافونتاج انها جات في الوسط ديال كندا كامله، وفين بغيتي تمشي قريب لك، تمشي لكيبيك، تمشي لونتاريو، سكاتشيوان، تمشي البرتا، مانيتوبا، كولومبي بريطانيك، طلع لو نور الا بغيتي تسارى شويه في الصقيع والثلوج. مرحبا بك. دونك نكملوا على لا ريزون الاولى، قالوا نو بارلون فرونسي. لا ريزون الثانيه العنوان ديالها كولتور ديفيرسيفي، يعني واحد الثقافات متنوعه او تنوع الثقافات. La population du Manitoba est issue de plus de 250 groupes ethno-culturels représentant 150 pays et parlant 148 langues. قال لك اودي مانيتوبا فيها 250 اش كيسميهم جروب، مجموعات مختلفي الثقافات. اوكي، متنوع الثقافات والجنسيات. اوكي، تنوع، وقال لك يهضروا تقريبا 148 لهجه ديالهم هما. وهاد الجروب هاد 250 جروب ريبريزونت تقريبا قال لك 150 دوله في العالم. يعني بحال مانيتوبا فيها الناس جايين من 150 دوله، مختلف ثقافات، مختلف اللهجات، مختلف الاجناس، مختلف المعتقدات، مختلف الافكار، مختلف العقليات الى اخره. هذه الثالثه. وقال لك كاين عندهم واحد الفيستيفال معروف سميتو فيستيفال دي ناسيون فولكلوراما في وينيبيك العاصمه ديال مانيتوبا. كيجيو الناس بزاف وكيحتفلوا به بلا ديفيرسيتي ملتي كولتوريل. السبب الثالث قال لك باتريموان اوتوكتون. سي فري، قال لك 63 كوميونيتي فيها تقريبا شي 63 فراكسيون برونش ديال لي زوتوكتون، بزاف ديال الفصائل. الفصائل ديال لي زوتوكتون هما كاينين فيهم من بكري، هما كاينين تمايا في مانيتوبا. السبب الثالث باش ما نطولش عليكم، باتريموان اوتوكتون هضرنا عليه. السبب الثالث سوان زانفيرمي. قال لك اسيدي من دابا 2023 200 nouveaux postes en soins infirmiers seront créés. من دابا 2023 غادي يخلقوا 200 منصب شغل في هادشي ديال الصحه والرعايه الصحيه، وغيكونوا فيها دي ريمينيراسيون مزيانين، دي زافونتاج سوسيو مزيانين الى اخره. السبب الخامس قال لك سي لوجمون ابوردابل، يعني يمكن لك تمتلك منزل بثمن مناسب. كيفاش؟ قال لك سيدي devenez propriétaire de votre maison à un prix que vous pouvez vous permettre. Les prix du logement au Manitoba figurent parmi les plus bas au pays. قال لك ودي كاين مساعدات، كاين دي سوبونسيون باش تاخذ دار على حسب الجهد ديالك. وقالوا بان مانيتوبا تعتبر من المقاطعات اللي فيها ثمن ديال الكراء او الشراء من بين الاثمنه اللي هما رخاص شويه في كندا. السبب السادس فوني نو رونكونتري على لا فورش. هاد لا فورش هادي بحال واحد التجمع كيديروا، كيجيو الناس بزاف ديال سميتها في واحد لا ريفيير سميتها ريفيير روج. قال لك سيدي بزاف، قال تقريبا شي 4 مليون دو فيزيتور شاك اني دون كيتجمعوا فيهم وكيحتفلوا تما بالملتي كولتوراليزم. في لي بوتيك، فيها لي بروموناد ريفيرين باردون اي بيس دو باتيناج. معروفه هاد القضيه هادي، ولكن الاكثريه الجاليات ما كيعندوش مع شي ديال الباتيناج ولا شي ديال السكي وهادشي. ما كومون يفون فير. على كل حال 7 éducation de qualité. قال لك لي 5 universités عندهم 3 ديال اليونيفرسيتي et les 3 collèges communautaires de Manitoba offrent un enseignement postsecondaire de grande qualité. كيقراو قال لك سيدي مزيان واخا. وقال لك سيدي كاين واحد اليونيفرسيتي كنت هضرت عليكم عليها هذيك النهار اللي هي سميتها سان بونيفاس، كلها اون فرونسي وفيها بعض لي زيكول بالفرنسي. داكشي هما دابا كيشجعوا الناس الناطقين باللغه الفرنسيه وخاصه رجال التعليم انهم يهاجروا لهاد المقاطعات. الثامنه، السبب الثامن لو كور دو كندا. هي قلت لكم انا جات في الوسط، قلت تمشي هنا تمشي هنا قريب. قال لك سيدي لو مانيتوبا اي سيتوي ان بلان كور دو بيي c'est-à-dire le Canada, ce qui donnera à votre famille et à vous un accès facile pour explorer le reste du Canada et les États-Unis اللي جاتهم في لو سود. السبب التاسع communauté artistique florissante.
صوب العاشر ما نقراش كلشي باش ما نطولش عليكم. لا ليغ كنديان دو فوتبول عندهم واحد الفرق عاد خداو واحد شامبيونا لا كوب غري. 11 انسوليمون السولي اي بريزون ديرون 2353 اور في العام. المهم هو كيقول لك الشمس كتبقى حتى تقريبا 2353 ساعه و316 نهار في العام. السبب 12 musée canadien des droits de la personne. Donc Winnipeg accueille le seul musée au monde consacré uniquement aux droits de la personne. سبب 13 regarde vers le nord. le nord ديالهم راه قلبوا على لو نور كيدير البرودات. سبب 14 لا ليغ ناسيونال دو هوكي نساو هادي نتوما اللي بغى يدير هوكي معاهم. 15 سبب 15 ار انوي يعني داكشي ديال لي زينوي. لي زينوي هما دوك الناس اللي كانوا ساكنين في البول نور في القطب الشمالي المتجمد اللي فيه شي 8 ديال الدول دايرين به منهم كندا امريكان الدنمارك فنلندا النرويج الايلاند الى اخره. قال لك اسيدي سبب 16 communauté de cœur le taux de bénévolat au Manitoba demeure constamment parmi les plus élevés au pays. قال لك اسيدي كيخدموا بزاف التطوع العمل التطوعي الخيري في مانيطوبا معروفه بهذه القضيه هذه على حسب هاد الاعلان اللي دايرين. سبب 17 grands espaces des campings de l'arrière-pays aux fins de semaine en chalet. Découvrez la beauté sauvage du Manitoba et vivez l'aventure dans les 92 parcs provinciaux de la province. En fait au Canada les Manitobains هما السكان ديال مانيتوبا ولي كيبيكوا بالفرنسيه هما سكان كيبيك والقباقب بالدارجه هما السكان ديال كيبيك. En fait au Canada les Manitobains sont les plus nombreux en pourcentage à être propriétaires d'une maison de vacances. يا سيدي سبب 20 هذا صعيب عليكم. قال لك لا بيير ارتيزانال. لا بيير ارتيزانال ها هي دايره لك رقم 20 قبل من الاخيره. ها هي فين هي 19 20 ها هي الكوغيات. La bière artisanale, si vous aimez déguster une bonne bière fraîche, mouillez-vous les lèvres dans l'une des microbrasseries du Manitoba. Que vous préfériez une bière blonde ou une stout très houblonnée. Les maîtres brasseurs indépendants du Manitoba ont un don pour vous concocter des nectars qui vous feront sourire et briller le regard. بيناتكم الله اعلم على هذا الشيء بعيد منه. السبب الاخير اللي رقم 21 ها هو كاين هنايا اشنو كيقولوا لي مانيطوبا كاتبين اونغرا اما هي الاونغرا كبيره. قال لك سيدي لي مانيطوبان accueillent la diversité. Ils savent que le multiculturalisme est une force pour nos collectivités et notre économie. وهادشي بصح في كندا كامله الا في هاد الصقعه ديال البروفانس دو كيبيك اللي ما باغاش تفهم راسها بان راه الناس اللي كيجيو اللي بين قوسين كيتسموا لي زيميغرون ولكن بعد راه ما بقاوش لي زيميغرون راه كلشي هنايا ايميغرون. راه كندا كيسموها لا ناسيون ديميغرون. راه ما كاينش شي واحد اللي ولد البلاد الا لي بروميير ناسيون اللي فيها كيف قلت لكم لي زوتوكتون لي زينوي ولي ميتيس. لي ميتيس هما اللي تخلطوا ما بين الاوروبيين اللي جاو شحال هادي وما بين ولاد البلاد. اما التبقي واحد النهار باقي نعقل اسمها السيد سميتها سولني قلت له ودي راني من فرام موروكو. سولتو قلت لي انت منين؟ قال لي انا كيبيكوا. قال لك عرفت كيبيكوا راه قال لي ساكن هنا راه كيبيكوا. اصل ديالك منين؟ قال لي ما عرفتش. قال لي قلت اسمح لي راه خص تشوف سميتها الاصل ديالك منين وتعرف لان انت ماشي ولد البلاد هنا. قلت له راه انت دزتي هنا سي فغي كبرتي هنا ولادك واحفاد ديالك زادوا هنا ولكن راه ماشي راه كلهم دي زيميغرو حيت لي زونسيتر ديالك انت شحال هادي جاو استعمروا الكبير ماشي يعني استعمروا كندا كان لا اوتي لا كندا باس استعمروهم وتكرفسوا على قراب ليستوار تكرفسوا مساكن على لي زوتوكتون الاولانيين كيسميوهم لا بروميير ناسيون الاولانيين تكرفسوا عليهم مزيان. وحتى الثلاثينات والخمسينات راه تكرفسوا مسرقوا لهم الولاد ديالهم عايشوهم في دي ريزيرف
تكرفسوا عليهم مزيان، كانوا تكرفسوا على الوليدات ديالهم، العيالات ديالهم كيخطفوهم. قراو ليستوار ومؤخرا دار واحد غابور واعترفوا به، والحكومه كاملين لي بروفانس اعتذروا لي زوتوكتون. ومؤخرا ما كانت واحد السيمانات المحكمه العليا لا كور سوبريم حكم، ماشي سوبريم، وقيلا لا كور دابيل فيدرال، حكمت على ان كل ولد مسكين كانوا خطفوه غادي يعطيوه تقريبا 40,000 دولار الى اخره. اوكي دونك حنا على الاقل فاش غنجيو، حنا جينا بالطياره، جينا ايفالوي سيليكسيوني، اما هما جاو غير في باطوات، جاو مستعمرين، كياخذوا لي فورور، كياخذوا الحوت، كياخذوا كي ديال البحر المتجمد والبارد الى اخره، وكيصيفطوا. يعني كانت واحد التجاره كثيره، وكانوا كيتضاربوا بعضياتهم لي فرونسي ولي زونغلي غير الخيرات ديال كندا. دونك هادشي اللي كاين. دونك هاد 21 غيزون راه دايره بوم هنايا في كيبيك. ما حملوش سميتها راين باليستر اللي هو من الحزب المحافظ بارتي كونسيرفاتور اللي دار هاد القضيه هادي. وفرونسوا لوغو البرومي مينيستر ديال كيبيك شد فيه، قال لي عوض تخسر فلوسك على هذا الاشهار، حيت داروا شوفوا كل حاجه مضبوطه. 20,000 دولار اللي يخسروا على هذا الاشهار. قال لي ديك 20,000 دولار كون غير خسرتيها علم الشعب ديالك لا لونغ فرونسيز. ما رضاوش لي كيبيكوا، ما رضاوش بزاف صراحه، ما رضاوش. وبزاف ديال التعليقات الناس داروا عم استجواب، قالوا غادي يمشيو لمانيتوبا، خاصه الناس اللي عندهم لي زانفيرميي ولي زونسينيون. هادو هما اللي اللي باغيين يقلبوا على البوبليك. وهنا راه قالوها، قال لك راه كتبوها هيا غليظه هنايا اون غرا، باتيسي فوت كارير دون لا فونكسيون بوبليك دو مانيتوبا. دونك الراي ديالي انايا اللي عاد جا جديد يتوكل على الله ويمشي لهنايا. ولكن عاود نكرر لكم، راه المقاطعه فيها لونجلي ماشي فرونسي. اللي مزيان في لونجلي ما تزقلش هاد الفرصه هادي، سير قرا ودخل لا فونكسيون بوبليك. اوكي، ولا دير لونسينمون، ولا دير لانجينيوري، ولا لي سوان انفيرمي اللي بغيتي. اللي جا متقل ما عندوش معاه فرونسي من لونجلي يجلس شويه هنايا يخدم فرونسي ويخدم لونجلي مزيان، ياخذ شي فورماسيون ويدير لونطري اكسبريس. سميتها باردون سمحوا لي، يدير لونطري اكسبريس الا كان ترافايور اترونجي ولا ايتيديون اترونجي، ولا كان مقيم دائم يمشي لهاد المقاطعه مانيتوبا. وتورونتو حتى هي راه سميتها مقاطعه لونتاريو مزيانه، دو فيل زوينين لونتاريو، تورونتو ميسيسوغا مزيانين. الالبرتا شويه ما بيهاش، كولوم بريطانيك زوينه ولكن بعيده. دونك ما سمحوا لي طولت عليكم بزاف. شكرا على المشاهده، ما تنساوش تبارطاجيو وشاركوا في القناه، وراكم كتنساو ما كتطرقوش على الجرس باش فين ما ندير شي جديد يجيكم. اوكي شكرا. والتواصل معي حكا الانستغرام AOB ايميغراسيون كندا، باج فيسبوك عن طريق الميسنجر AOB ايميغراسيون كندا. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.